همين أقول نحمل السويد مسؤولية أمن وسلامتنا اثنيناتنا، لأن هناك تهديدات حقيقية دولية. أنا راح على السويد الدوليين ما يقدرون كل شيء يسووا لك سلوان. أي شيء يا أخي سامي أنت ليش تستهين؟ أنا أفكر بعيد أعرف فلوس تسوي كل شيء يا سامي، أنت تستهين بعقلي. أوكي حبيبي أوكي. أنت ماكو شيء عليك، كلها سلوان محميكة وسلوان أخريكة. لا حبيبي لا، أنا وياك ما أيضا بالصورة هذه ما أخاف عزيز. زين إحنا اتبعنا القانون السويدي. وعلى أساس أنا ما أكو شيء جاي أرجف أنا يا أخي. افهمني. بس سلوان حبيبي لا تطلع اللي بإيدك لو سمحت عشان البث. أوكي. خليني استنوا أسد اخواني اللي موجودين في البث بعد اذنكم كبسوا على الشاشه واعملوا شير للجميع. ديلا دهاني ديلا دنها لايفن ويلا دنوكسو. كرر مرة ثانية أخ أوتي، كرر حكيك. أوكي إنجوتيل كاني الله سنفين سيدها لايفن ديلا لايفن مي ربنا ومي إيران. لا كرر إنه حياة سلوان موميكا في خطر، هناك تقصير في حمايته من قبل السلطات السويدية. Salvans liv i farligt just nu efter det som har hänt igår. Polisen måste förstå det här. Det här är på allvarligt. Det här är inte skoj. سامي قول. شكرا حبايبي، ادعموا بإشارة تيك توك حبايبي، ضعوا صورتي واكتبوا عليها بس مجرد أيام اكتبوا عليها نحمل السويد مسؤولية سلامة وحماية أمن سلوان موميكا. لازم خلوا صورتي واكتبوا عليها. تطلع لازم تصور الفيديو وتطلع ترند بس. زين واني انه اكتب لك اياها، اعلمك هي كليفه كل شيء صغيره. هذا سيدار Salvans liv är i fara. Okej. Han har fått många hot. Och hans liv i fara. Så vi ber poliserna att de tar den här situationen till allvar situation. Det här är ingen skoj. Det handlar om människans liv. Kommer det hända någonting med Salvan, då är det همين أقول نحمل السويد مسؤولية أمن وسلامتنا اثنيناتنا، لأن هناك تهديدات حقيقية دولية. أنا راح على السويد الدوليين ما يقدرون كل شيء يسووا لك سلوان. أي شيء يا أخي سامي أنت ليش تستهين؟ أنا أفكر بعيد أعرف فلوس تسوي كل شيء يا سامي، أنت تستهين بعقلي. أوكي حبيبي أوكي. أنت ماكو شيء عليك، كلها سلوان محميكة وسلوان أخريكة. لا حبيبي لا، أنا وياك ما أيضا بالصورة هذه ما أخاف عزيز. زين إحنا اتبعنا القانون السويدي. وعلى أساس أنا ما أكو شيء جاي أرجف أنا يا أخي. افهمني. بس سلوان حبيبي لا تطلع اللي بإيدك لو سمحت عشان البث. أوكي. خليني استنوا أسد اخواني اللي موجودين في البث بعد اذنكم كبسوا على الشاشه واعملوا شير للجميع. ديلا دنها لايفن ويلا دنوكسو. كرر مرة ثانية أخ أوتي، كرر حكيك. أوكي إنجوتيل كاني الله سنفين سيدها لايفن ديلا لايفن مي ربنا ومي إيران. لا كرر إنه حياة سلوان موميكا في خطر، هناك تقصير في حمايته من قبل السلطات السويدية. Salvans liv i farligt just nu efter det som har hänt igår. Polisen måste förstå det här. Det här är på allvarligt. Det här är inte skoj. سامي قول. شكرا حبايبي، ادعموا بإشارة تيك توك حبايبي، ضعوا صورتي واكتبوا عليها بس مجرد أيام اكتبوا عليها نحمل السويد مسؤولية سلامة وحماية أمن سلوان موميكا. لازم خلوا صورتي واكتبوا عليها. تطلع لازم تصور الفيديو وتطلع ترند بس. زين واني انه اكتب لك اياها، اعلمك هي كليفه كل شيء صغيره. هذا سيدار Salvans liv är i fara. Okej. Han har fått många hot. Och hans liv i fara. Så vi ber poliserna att de tar den här situationen till allvar situation. Det här är ingen skoj. Det handlar om människans liv. Kommer det hända någonting med Salvan, då är det همين أقول نحمل السويد مسؤولية أمن وسلامتنا اثنيناتنا، لأن هناك تهديدات حقيقية دولية. أنا راح على السويد الدوليين ما يقدرون كل شيء يسووا لك سلوان.
اي شيء يا اخي سامي انت ليش تستهين؟ انا افكر بعيد اعرف فلوس تسوي كل شيء. يا سامي انت تستهين بعقلي. اوكي حبيبي اوكي. انت ماكو شيء عليك، كلها سلوان محميك وسلوان اخريكا. لا حبيبي لا، انا وياك انه ايضا بالصوره هذه ما اخاف عزيز. زين احنا اتبعنا القانون السوري وعلى اساس انا ما اكو شيء جاي ارجف اني يا اخي. افهمني. بس سلوان حبيبي لا تطلع اللي بايدك لو سمحت عشان البث. اوكي خلينا نستنوا اسدكم. اخواني اللي موجودين في البث بعد اذنكم كبسوا على الشاشه واعملوا شير للجميع. ديلا دهاني ديلا دنها لايفن ويلا دنوكسو. كرر مرة ثانية أخ أوتي، كرر حكيك. أوكي إن قلت كاني الله سمفين سيدها